هاي. هذا مش الكيس اللي يمثل بها مع الشعب. سروال معمر يشاركوا فيه بس قاع. يخافوا الصغار، يخافوا الصغار، معلش. هذا اللي قال زنقه زنقه دار دار يمثل بها لابسها، هذه اللي لابسها ويقول انا زنقه زنقه دار دار. هذه البردعه متاعها، هذه البردعه متاعها. المزرعة هذه.